أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا بني آدم قد أنزلنا عليكم لباسا قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا ولباس التقوى ذلك خير. ذلك من آيات الله لعلهم يذكرون. يا بني آدم لا يفتننكم الشيطان كما أخرج أبويكم من الجنة لا يفتننكم الشيطان كما أخرج أبويكم من الجنة ينزع عنهما لباسهما ينزع عنهما لباسهما ليريهما سوآتهما إنه يراكم هو وقبيله إنه يراكم هو وقبيله
إنا جعلنا الشياطين أولياء للذين لا يا بني آدم قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا من آيات يا بني آدم لا يفتننكم الشيطان من الجنة لا يفتننكم الشيطان كما أخرج أبويكم من الجنة ينزع عنهما يريهما سوء
لا يفتننكم الشيطان كما أخرج أبويكم من الجنة إنه يراكم هو وقبيله من حيث لا ترونه إنا جعلنا الشياطين للذين لا يؤمنون وإذا فعلوا فاحشة وإذا فعلوا فاحشة قالوا وجدنا أتقولون على الله ما لا تعلمون قل أمر ربي بالقسط وأقيموا وجوهكم عند كل مسجد وأقيموا وجوهكم
له الدين. وأقيموا وجوهكم عند كل مسجد ودعوه مخلصين له الدين. وأقيموا وجوهكم عند كل مسجد ودعوه مخلصين له الدين كما بدأكم تعودون فريقا هدى وفريقا حق عليهم إنهم اتخذوا الشياطين أولياء من دون الله ويحسبون أنهم مهتدون. يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد وكلوا واشربوا ولا تسرفوا. يا بني خذوا زينتكم عند كل مسجد وكلوا واشربوا ولا تسرفوا. يا بني آدم خذوا زينتكم
بسم الله الرحمن الرحيم لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد بسم الله الرحمن الرحيم لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد أيحسب أن لن يقدر عليه أحد أيحسب أن لن يقدر عليه أحد أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا أيحسب أن لم يره أحد ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلاقتحم العقبة وما أدريك ما يحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا أيحسب أن لم يره أحد ألم نجعل له عينين
فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة صدق الله العظيم.